بيعمل control بصعوبة فادي، المحاولة بورك سبنسر صار عنا. رح نرجع نشوف ال replay، رح نرجع نشوف ال replay شو صار، ولاحظوا كيف نزل. لقطة الأسبوع هيدي.